السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. من غدي سبايا داعش ويا الباب تل 21. قمت أبكي حيل بقوة من سمعت قال القادة عسكريين. بسرعة رفعت راسي، التفتت، شفته منتشي على الحائط وإيده على راسه، وإيده الثانية بيها اللاسلكي. يطلع صوت يضحك، وجهه يصب عرق. رفع راسه اللي يضحك بيه، نزلت دمعة من عنده. بلحظتها حسيت قلبي انعصر. أضحك بعيونه تبكي. حكى بصوت مبحوح وهي نزلت دمعته وقال يعني حرب واستشهد وراح؟ هاي هي؟ ليش ذبحتونا؟ حقك بويا حقك. شنو عسكريين شنو قادة؟ التفت دنق وهو يضحك بالأرض ويمسح وجهه. عصر عيونه وقال طلعين منا بسلامة. أنا أتصرف بلا وعي. ورا نص ساعة من الحباية ما أشوف منو قدامي. وقف رد قال ظلي بهالغرفة، لا عين تصير بعينك ولا أجي صوبك. قدامك زلمة راضع حليب طاهر. شلون وانت منظم داعش عفي عوفهم؟ انت حنون بسرعة ندار علي. وجهه عرقان وعيونه دم حمر. ابتسم صفح حنون، اضحك وضحك. عافني وطلع للحمام. اسمع صوت الماي. قمت هو بعادته يشمل الملابس برا ويسبح والباب مفتوح. طلعت ورا وأنا أرجف. وصلت للحائط ارتجف ارتجيت عليه. أدري ما جاي تسبح يا ولو؟ تعالي سبحيني. يا ولو أنت ليش هالقد منحرف وما تستحي بشخصيتك أدبسيزي؟ أجل داعش ما هي نواقص. ما حسيت غير مد ايده وقرصني بزندي. صحت بي وجع عقرب يا ولع. قرص كون عجن بالضال يابس. رفعت راسي مي ينقط وهو بثباته. هو بثيابه ضحك بيه مبتسم. حاط تنكر مال ماي شقد تبجين الخاطر دجاجات نوح. مو كافي وش بابا شلون بيج شلون أكف يا ولو؟ أكف علمك. عجل يا هيج تتقاوى علي. رفعت نفسي أريد أقوم، ما قدرت. مد إيده دفعتها، لزمني من زندي. دفعته ورجعت أسحل بنفسي بالقاع. رحت للغرفة. شقد عنودية وراسك يابس جيرة بهالقصة بهالصلعة. صحت بصوت من وراك شعلية. عجل تحلق شعري يسواك ويسوى وجهك يولو. تفهم هو لاعدي. انت جيت على صندوق وهو وقف بالباب ينقض مي وعيونه حمر مبتسم ويضحك علي وهو مضيق عيونه. ايه عيد ايش قلتي؟ يسواك ويسوى وجهك. تقدم علي ودنقت. شو تريد؟ رجع تقدم. وقف ملابس بس بجامه وجسمه ناقع. قعد وبيناتنا شبر. سحب الخالي وبقى مقاون وبقى مكانه. تحركت وهو عيونه علي. رقبتي انكسر ما ضحكت بيه. ظل ينشف راسه ولحيته. سحب باكيت سجاير. طلع وحدة وبثها ويضحك بي. رفعت راسي بهدوء. التفتت ذب دخان بوجهي. غمضت حجة بشر جامع صفات النساوين كلها. وقف. رفعت راسي الو انا مغندبة وضايجة. شمر علي الخاوي مبلل. التفت ظهره مقسم عضلات بارزة. ووقف بالممر. ظل يحكي بالانجليزي وكل شوية يدق رقبته يضحك بيه ويرجع يكمل يحكي بالارقام وشفرات بالانجليزي. اخر شي قال ايه ربعي استشهدوا هاي هي هالاسبوع هلا. سد التليفون ورجع. حط ايده منا ومنا عد شوبه. ايده يم ريم الفيلة. شكو لا تضحك بيه تلعب نفسي تردين علاقة. وخر عني. إذا أنت مرة تعاي وأخذي حقك مو ردت أقتصبك. أنا الله ياخذك. إي والله. يعترف باع الصلافة. أنا ما شايفه هيج ناس صلفة ودبسيزية. حكيتها وحاولت أوقف ما قدرت. بلمحة مد إيده شاني. قمت أدفع بيه عيونه ضحكت بيه بكل صلافة. مبتسم نومني على السرير وحط ايده منا ومنا على الجهتين. قيدني ومنظر ترني درت وجهي وهو قريب مني يضحك بيه. ضحكت بنص عيونه نظرات غريبة. انتي وخر عني. لميت جسمي بإيدي وغطيت وجهي بيدي. ما حسيت غير راس ايدي وانا مغطيه بيها وجهي. وبقى على الحال ولحيت الطخ بيه. قلبه قلبي ظل يدق حيل ويفوت وبقوة. جمد نفسي يصعد
وينزل. حكى وبعده على حالته، جابج علي، جابج آخ الله. قام عني، فتحت فتحة من بين أصابعي، ايدي شفته رفع سلاحه، أخذ باكيت جاي وطلع، وبس وخرت ايدي اوف الحمد لله. رجع مرة لخ، صاح في الزيت ونغرده، صارت بقلبي ريام. يمه ايش جابك؟ خلي هاي الحبوب عندك، لو هنا مرد قدامك لا تعطيني اياهن. شمرهن علي، رفع الجهاز، حاضر سيدي علم. بسرعة عافني وطلع. اسمع اقفال الباب، بقيت مصدومة ومتفاجئة، وبقيت على هاي الحال افزن الاحداث ايش صاير. وين يعرف حرب؟ شنو سيدي؟ شنو قادة عسكريين؟ قمت الوب جاي يصير. اختنقت، حضنت روحي وقمت ابكي على حرب وهاجر. تخبلت، قمت ابكي بصياح واصيح بسمعه. اختنقت، بكيت بحيث لحد ما نمت. ما ادري وقت قمت، شفته نايم نفس نومته، وجهه ممرم ودموعي يابسة على خدي، وشكو وذكرى مو زينة اجت براسي. حرق وريحة حرق صارت بخشمي. زالت البكي عندي، صور براسي، صرخاتي وأذيتي ودمعاتي. قمت على حيلي، رجلي متشنجة، سحبت المخدة وأنا أبكي. أكيد هسه ما يحس نفس. كل مرة أعرف نومته وصلت لعنده، حذاءه كله طين وتراب. نزمت الحائط وشفت البردة مكانها، وخرتها شفته نايم غرقان بنومته. ما حسيت غير أنا شمرت نفسي عليه، وحطيت المخدة ونمت فوقه. أصرت المخدة عليه، ما يتحرك ولا رافس، وأبكي وأصيح وأصرخ وأدعي يموت. يا رب كله بسببكم، أنتوا دمرتونا، أذيتونا، قتلتوا روحنا. حرب. أبكي وأعصب عليه، وما حسيت غير أن رفعت من خصري وصار فوقاي هو يلهث. قمت أدفع بي وأصيح وأبكي، عوفني عوفني، وخر عني، وخر موت أريد تموت، ما عاد أقدر أتحمل، تعبت، وخر عني. فرفحت أخرمش بوجهه هو يلهث لازمني. اختنقت، ما حسيت غير أنا حاضنه، رقبته وأبكي بقوة. حط ايده جوا راسي ورفعني، تنفست بقوة صح، وصارت خشب صدرنا اثنين. بغى يمسح على راسي ويكرر ايش اهدي. بقيت لازمة رقبته، حاضنته حيل حضن خوف وأبكي. عاصفته ورفع راسه، بعدني عنه أو بعدني، وعيونه تجري، صارت عيوني بعيونه. ضحك بيه، نزلت دموعي، باس عيوني وقصتي، وحكى بصوت همس وهادئ كله حنية عجيبة. كزبرة جلدي، قاعدين نحكي شوية لو أنومك بطريقتي. ضحكت بي وأنا ضايعة بين الخوف وبين البكي. شنو؟ باس خشمي وابتسم بطريقتي. رفع ايده لزمني من حنشي، درت وجهه عنه. حرام. قمت اناشق من ورا البكي، ناشقت بكل هدوء. قال بهدوء اسم الله. رجع قال ما يخالف. قلت لك حرام ليش؟ شنو اجى ببالك؟ وخر عني. ابقي. وخر. دفعت وردت اقوم نام على ظهره، سحبني. رجعت على الحائط، لميت نفسي، ما سوي له شي والله محمد، انا قلت لك بسبب. رجع كمل ذن جيات تكن راسي لتش لا تفشر. بعد ما فشر هاي بس اهدئي صوت ذني، ولا اجيب اسم على لساني، بس اهدي خلي افتهم. صارت قرن يمي ما مفتهم، بس دموع وبج. ضحكت وابتسمت. عجل منو يدي يفشر، رفع راسه. خلي اسولف لك القضية وانت حكمي وياي. دموعك تبوه براسي ألف ونة، ولا أنا متعود أقسى ولا أمد ايدي على مرة بدون سبب. بس وديتها انتحارية، ردت تتعدى علي أو غير الضرب اللي شفناه منك. قعد قبالي ومد رجله، طلع علج، ظل يعلج وكمل. ذب العلج وطلع جقار ورثها. طفيها. اختنق. ليش تدخن اثنين سوا؟ حرقان الدم. ادخن مثلا من شلتك؟ ما دخنت لحد ما رجعت، يعني حسب راحة بالي. انا شعلية شلون شعلية؟ انا لعب بحالي هاللعبة الحلو خلاني ما اشوف دربي. رفعت راسي، مديت رجلي المجروحة. لا تحكي بالالغاز، ترى مسطورة راسي وجعني، وانا صرت متأكدة انت مو داعش. حك لحيته شلون. شفت تربة جوا الكنتور، وسمعت من تحكي وياهم بالتليفون، بس عبارة عن الغاز. ما قدرت اوصل نتيجة، لان بس تزحك بي وتعيط
تبعد وتضرب هش بيش شيط ميط ما ينفهم. ضحكت بصوت ورجع حكى: ما عندي ثقة بيج، بس اطمني من ناحيتي، لو تموتين لو تموت قلتلج اطمني، بس الحبوب بعديهن عني إذا أصير بخير وجري عدل. سيدي امشي بدون ملحة وحكي زايد، أنا أتنفس وأتخبط من اللسان الطويل. غير صوته حكى بهدوء، بس لسانك ما يخالف، يبغى راخي. دفعته برجلي: انت صدق ما تستحي ادبسز؟ ضحك ورجع قال: مو بيدي والله، بالعباس مو صاحي ومتخبل ذبة عقل ما عندك، مستهتر ليش بابا شبيج مفك لسانك؟ انت شنو تريد؟ بس قلي اريد تنشب. اضحك صار: بس منو هذا اللي تحلفين بيه؟ العباس اللي صدرك؟ هذا اللي صدرك كون منو العباس؟ الإمام هذا وين تعرفوه انت ضامس بالطين؟ أنا صح سنية، بس هذا العباس حرب يحلف بيه ويقولوا علي هم هيجي يسطروه كون. منو هذا؟ احكيلي عنه، شنو بالله ولي منو هذا؟ اوي ما أحسه غير عض شفتو وضيق عيوني. اوف عيديها، شنو هي وشنو هاي النظرات لعبتها النفسي؟ عيد الكلمة يا هاي الكلمة، وش بابا شبيش ذبحتيني فهاوة الأوي؟ لا مساع جريتها، هسه الذيب يعرف، هسه الذيب يعبس علي بتوالي الليل، حتى الكافور ما يطلع. منو شغلك هاي السوالف؟ ضحكت بيه، دي تحكي طقها ضحكة وضحك بصوت عالي: احكي لي بعد منو علي منو العباس؟ هذا حرب اللي استشهد هو كان يقول علي والعباس والحسين نحن ببغداد كانوا ناس يوزعون ثوابات، وكان اكو خبز اسمه خبز العباس، وانا احكي هو صافن ضحك بيه هكي احكي وانا وهنا وين منين؟ الامام العباس مدفون هو واخوه بكربلاء، اللي اعرفه انقتل معركة طف ايدود قطعته بعد. انا قلت بقلبي هذا مو داعشي، بس يجوز حينضم لو عاجبه، خلي احكي له بلكي يلين وما يروح. وين صفنتي؟ دا اتذكر. وبعد شنو علي منو؟ علي يصير ابوهم واحد الخلفاء الراشدين، ما تعرفوا علي صديق الرسول؟ ايه وبعد انت داعشي لو لا؟ هيك وهيك عجل انتو داعش؟ ايه وبعد انا شفت تربة يعني لا تغشم حالك، قلت لك شفتها بعيني، يجوز مال واحد من الأسرة ناسيها يعني داعش، مثل ما قالت ساجدة عبيد هيك وهيك. واضحك عفيلة خد بطني. حكى زين، هاي التربة شو تسوون بيها؟ يصلون عليها ذول الشيعة الروافض، لا تحكي عليهم، ما اسمح لك يسوون راسك كل واحد بيهم. ها شال على ذول السنة المرتدين، تاج راسك احنا تروح لنا فدوة قبال روحنا مأذي نملة أو بالنسوان. ياهو هذا انت عجل اكو غيرك حلويات وقلبي رهيف منك، وشيل ايدك واحد يحتار منين يباولك، والغضب كاتلج الضيم وضعفانه، وهلقد توجعين شحال لو بيش لحمه اخر لغمس واكل بالقيامة. والله ما تستحي يا ولد، شو الشخصية الابسيسية اللي شايلها؟ لا عندك عيب ولا حمام، وتكبسل وتتحبش بيه ويا داعش وتحكي ويا العسكريين. يا ولد بس فهمني انت منو؟ ابو الحر الله يخليك فهمني زين. اسألك سؤال وتجاوبيني، وخلي ببالك احنا قدامنا اسبوع وبعد اطلعك منه. ابن السالفة مو مثل ما انتي متخيلتها، ولا هي سهلة ولا عليك امان، يعني بين قوسين مي وسونالوس المصران وغيرها منطقة كلها هاي باسم الدولة والتنظيم، حركة وحدة ترحين بيها. عجل وانت انا منهم وبيهم ماشي. حرب كانت بيده جنطة ومشلب بيها روح ودم، وين تعرف حرب؟ لا تجاوبين بسؤال، لا تطلعين خبلاتي، جاوبي وخلي افتهم. اي بس نسى الجنطة ومشينا، كان تنفجر هو بصف السيارة واحترق، ماعت روحي روح وشهقت ودمعت عيونه. تحبينه؟ اموت عليه والله اتمنى يرجع، تدري لو موجود ما كان قبل تمد ايديك عليه، ولا كان يقبل تحلق شعري. منو وياه كان؟ انا وهاجر هو. زين الجنطة وينها؟ وشنو كان شايل بيده بعد؟
دفتر يكتب بيه ذكريات. انت وين تعرفه؟ وحاول وصف لي شكله، يعني شلون شكله انت، يعني ما ناسيته، مو مسحت دموعي ولا شلون انسى شكله. شكلي يذكرني بيه عيون الصفر، طوله خوفه علينا، شجاعته، روحه تفرفح علينا، تطلع تقتل جماعتك الدواعش ويرجع كله نصر وفخر. يحارب قصدش، يحاربكم. احنا منو؟ دواعش كلاب. وبعد شنو؟ منو كان وياه؟ ما تتذكرين؟ بالله كان وياه واحد بس قبل لا نطلع كانوا اثنين متصوبين، اذكر كانوا طالعين وسلبوهم انجرحوا هو وياه، بس صاحبه استشهد قبل مات. لو شلون؟ لا ظل جريح خطية، تعذب، آخر شي مات. هو يظل يكرر كلمات بحر وجو وصعقة، وسوى تحية عسكرية المن هذا اللي مات كان عسكري عنده 3 نجمات. وبعد شنو؟ بعدها غيرنا مكاننا، ما قدر يعوفنا، نسوان وحدنا بس بقى ويانا. آخر شي ظلينا احنا الثلاثة، وبقينا فترة طويلة. وماتت بنت هاجر، كان عندها بنية وماتت. زين ما حاول يتصل يساعدكم؟ وقلتي هو عسكري. حاول هواي بس ما قدرنا. ضحك بيه، رفع راس، ذب نفس براحة، طلع جهاز وضغط دقمة. هسه تمام. شنو هاي؟ وش بابا؟ انتي ابراجدي واحد تن تنكتين تنكتين كت تسجلني. دفعت وطلبت شو تسوي؟ جيب الجهاز. دفعني ايش؟ شمر الجهاز وسحبني الحضنه، قيدني لا تتحركين، ايش وخر. جيب الجهاز، حتأذي لو تأذي هاجر لا تأذيها. جيبها الله يخليك، اخذ روحي ولا تأذيها، هي عندهم الله يخليك، ابوس ايدك. رفعت راسي الو وانا ابعدو عني، بجيت همس وما اذيك الله يخليك. بقى مقيدني بايد وحدة، رفع العلاقة، طلع لاسلكي، ظل يضغط ويطلع، طلع صوت ويصيح نداء تسمعني. ظل يكرر ويكرر لحد ما جابوه. ضحك بي، ابتسم، جاوبهم بالانجليزي. اخر شي جابوا واحد. المهمة الخامسة تمت بنجاح. احسنت سيدي. جاوبوا يلا اسباع انتم. ما ظل شي. شمر الجهاز وانا بحضنه اضحك بهالمنظر. شنو صار؟ سحبني من خصري الو، صارت ايدي على صدره، رفعت ايده الو وحكى بهدوء. لو ما انتي كان صاحبي تلبس بالعاب. مسح دمعتي. اخ لو ما انتي. حكيت بصوت مبحوح وهذا منو صاحبك؟ شوي شوي تعرفين لا تتعبين نفسك. مسح عيوني ورموش وانا باقية على حالي. احترقت شوية أقوم أتغرب مني، ورفعت غمضت بلا وعي وباسني بطرف شفتي وسحبها من الطرف. بقيت جامدة أبعد راسه بهدوء وأنا مغمضة. رخت إيدي. ليش ذبتي؟ هاي نص شفة لو كلش فاهم شو تسوين. وأضحك. فتحت عيوني ولازم إيدي شو وقت لزمها، ما حسيت ما يصير كل شي يصير دام صرتي هنا. أشر على راسه أبو الحب. هلا رجعيني لأهلي. أشر على عيوني بعيني، أصيب بظهرك، أبرمج عيني.